dream. I got everything I wanted. Les commentaires لتحت: الراجلون، الاسبقيه. ناري يا صاحبي، جهل جهل جهل، فين واصل بينا حنا؟ شكون اللي قال لكم الراجلين ماشي الاسبقيه؟ الاسبقيه، ولكن الراجلين ما خصوش يكون brain dead، راسو فيه خريه، غادي حال فمه، شايف الطوموبيله جاية هو الضوء احمر غادي يقطع، اذا كان خضر يوقف، passage piéton ما قطعش passage piéton يتحمل مسؤوليته، دبر راسو. كاينين شي بلايص ممنوع فيهم les piétons يقطعوا، par exemple هذيك l'autoroute urbaine اللي جات الوسط في المدينه. شحال من مرة لقيت واحد جالسين يحرقصوا تما، راه ضربوا شي واحد يصورها البعابع. شنو اخر؟ الراجل عنده مسؤولية انه يشوف على اليمين وعلى اليسار. هذه normalement كيربيو عليها الوالدين ملي كيكونوا صغار. رد البال. لا صافي، راجل عندي l'immunité، الحصانه، غنغمض عيني وانتم غادي مرفوع، كلشي غيوقف. بقات تجيبها في راسك. دابا هاد البلاصة اللعيبة اللي كان فاش كندير بحال هاد الستونه اللي درت دابا، ماشي زعما عياقه ولا، ولكن ما عرفت، كتجيني بحال تحسيس بواحد الطريقة بالخلعه، ولا ما عرفتش، تشوف انت عنيفه. المهم انا كتبان لي تحسيس، انا راه ما غنضربوش، ولكن نخلعو باش المرة الجاية يتوقد، يرد البال، لان مادام شفتو ما غنضربوش، ولكن الا ما شفتوش تما فين كيكون المشكل. واحد commentaire زوين، واحد قال لي: لا راه croisement وقف للراجلين. اودي croisement راه بين طوموبيل وطوموبيل، واش بين راجل وطوموبيل؟ اودي اش كدير هي في ال croisement بعدا؟ الله يهدي ما خلق. بان لي راه هادوك هما اللي كيديروا دوك الزبايل، وفاش كيمشيو من ورا الانترنت في اليوتيوب كيبداو les commentaires باش يجوستيفيو راسهم. دوك الزبايل كيجحدوا في الغلط، سبحان من خلقهم.